على الكلام اللي باش يقوله بشير الحساني، وتنجم تتفاعل معنا وقت اللي تحب. يا ريس، سامحني سي خويا شاكر. تفضل. انا حبيت نقول لك راهو l'arbitre ثم provocation dès le début. علاش؟ وقت اللي احنا باش نلعبوا بال tenue نتاعنا الاخضر والابيض، اللي هو c'est tout à fait différent وبعيد كل البعد على الوان النادي الرياضي الصفاقسي. معناها تفهم كل شيء بصراحه، اللي ثم بصراحة soi-disant نيه مبيت. علاش؟ خاطر احنا ولا يقولوا مانيش من باب المدافع على حتى واحد، مش ندافع لا على الحكم ولا على ال CSS ولا على سيدي بوزيد. الحكم من حقه انه يطلب، اذا كان هو عنده مشكلة نتاع نظر ولا ما يحبش معناتها الاختلاط يصير، يطلب انه معناتها شوف سي بشير، سي بشير، تو جاوبت على السؤال اللي معناه انت جاوبت وحدك، قلت ابيض واخضر وابيض وكحل. شوف سي بشير، ما نجموش نلعبوا ابيض واخضر وابيض وكحل. احنا ال couleur dominante. احنا نبداو باللقطات. ابيض واخضر وابيض وكحل ما نجموش نلعبوا في وسط terrain. او حطوا مع بعضهم وشوف والناس الكل تعرف. انا يا سيدي نعطيك حاجه، انا لوم، انا شخصيا معناها نلوم على الحكم، ما حقوش يلعب بالاحمر. خاطر يقرب. لل حقه يلعب بالازرق. نبداو باللقطات. خلينا انت باش تحط لي ابيض واخضر وابيض واكحل. نبداو باللقطات بشير. فهمني ولا لا؟ هو راه القرار. ولينا سيدي بوزيد، انا اللي نعرفه سيدي بوزيد la majorité لعبت بالزي هذا. صحيح. حتى عملوه في الماتشات بلاي اوف لعبتوا به. اما احنا ديما شو، كل جمعية تحب تلعب بال tenue تاعها. يعني نبداو باللقطات سي بشير، وتنجم تتفاعل سي الهادي. اللقطة الاولى عندنا لقطة هدف النادي الرياضي الصفاقسي. شوفوا انه مهاجم نادي الرياضي الصفاقسي يطلع يلعب الكره دون ارتكاب اي خطا على الحارس، ويلعب الكره كما نقولوا جات كما passe retrait لصاحبه اللي كان في موقف سليم، وبالتالي هدف سليم يحتسب الحكم. اللقطة الثانية عندنا لقطة على عملية الاقصاء اللاعب من اولمبيك سيدي بوزيد. نشوفوا هنا الحكم يعني على ركلة حره مباشرة لصالح النادي الرياضي الصفاقسي، يقوم معنا باش كان باش ينظر اللاعب على الخطا اللي قام به بتهور، لكن ما رانا الا واللاعب يقوم بالبصقه، معناها سامحونا في الكلمه، حاشاكم، سامحونا، سامحني حكم هذه راهو اللي دور على الشرف يظل. اسمع، الحكم اقرب واحد العمليه، ما نجموش نشكوا في العملية هذه، فهمتني؟ بكل صراحة اللقطة واضحه، الصورة واضحه، كانت عملية معناها سامحونا في الكلمه، الناس الكل يسمعوا فينا، وبالتالي هذا شنو ما عاودتهاش، وهذا شنو اللي دور. هو قبل عملية soi-disant ال crachat اذا كان موجوده، واللي هي ناتجة على استفزاز من محمد علي منصر لبوبكر كامارا، هي ال faute ما كانتش موجودة من اصله. لا، فما faute. carton jaune. فما faute، فما faute، لا فما faute، هاو شو وريناه، فما faute. بالله عاودونا اللقطه. فما faute هاو. كملوا اللقطات بشير. كملوا، نمشيو عملية تو الهدف. هنا باش اللي اثار برشا كلام. شوف، باش نبداو واضحين، الصور هذه التصويره الاولى، هذا فيديو ثاني. شفنا برشا تصاور في التواصل الاجتماعي باش نمشيو، فهمتني؟ موقع المساعد اللي ريناه الكل، الناس الكل اللي شافت، ما لقينا حتى صوره كما نقولوا بكل صراحة باش نمشيو معناها اللي تبين لك هدف ولا مش هدف، باش نقولوا هذا كذا. شفنا صور، خاطر احنا تعرف التلفزة ما نجموش نجيبوا صور fixes باش معناها باش نبداو بعيدين، لكن شفنا حتى des vidéos اخرين، لكن ما حبيناش باش نوريهم خاطر باش ندخلوش كذا. هذا اللي معمول به حتى عن نطاق الفيفا. كنت اني موجود في قداش من دوره، نهار الفيفا معناها لجنة التحكيم ما تلقاش الفيديو وعندها doute، تمشي مع قرار الحكم ولا حق القرار الحكم مساعد. بشير الحسني، رايك انت اليوم؟ معناها اني كان ما عنديش اللقطة اني نمشي راهو مع قرار الحكم مساعد. بشير الحسني، رايك؟ باش نبداو واضحين، خاطر اني راني نحلل في لقطه. بشير، ما عنديش الهدف موجود صحيح ولا؟ انا ايش قلت لك؟ قلت لك لا لا لا، ما تقوليش قلت لك، نعم او لا، هدف. حسب تقدير. لا، انا ايش قلت لك؟ انا مادام ما عنديش التصويره وتصوير ولقطه وقعت فيها doute، انا اللي نعرفه نمشي مع قرار الحكم. معناتها بالنسبة لك انت من خلال الصور اللي عندك الهدف شرعي نتاع النادي الرياضي الصفاقسي، سي الهادي. بالنسبة لي انا الهدف ما هو شرعي، مع كامل احتراماتي الرئيس بشير الحساني. انا امس وانا راجع من صفاقس سمعت في البلاتو في شمس فام سي رضا فهمي اجزم هو والفنيين اللي معاه في البلاتو على انه ماهوش بونتو. البارح سي سليم جديدي كيف كيف. به، نفاجئك انا. نعم. نفاجئك انا، نعطيك مفاجاة اخرى. هات فاجئني. انت ايش قلت منذ قليل؟ قلت عندنا ثقة في كل الهياكل. بالطبيعه. ولا نقرا لك: أقرت منذ قليل لجنة المتابعة صلب الجامعة التونسية لكرة القدم بشرعية هدف النادي الرياضي الصفاقسي، وذلك في اجتماع عقدته اليوم، كما قام أعضاء اللجنة بشكر الحكم المساعد على فطنته وأخذه القرار السليم في لحظات وجيزة. أنا هذه لجنة المتابعه. راهو نفس المبدا. هذه خلينا نكمل لك، خلينا نوضح للسادة المشاهدين. هذه تعرفوا الحكم المساعد مخلص شنو؟ العجم. مخلص العجمي، تمت دعوته لجنة المتابعة اليوم وثبتوا في الصور واقروا معناتها وجود الهدف وشرعية الهدف. معناها خويا شاكر، خلينا نسمع تعليق. شاكر، انا نحب نسال لجنة المتابعة على la vidéo اعتمدت باش اقرت شرعية البونتو هذا؟ ماذا بيا نشوف الفيديو. على la vidéo. شوف، راهو الفيديو الاولاني. على la vidéo اعتمدوا باش حسبوا. ما نحكيوش مع بعضنا بشير، خلينا نفهم من عند سي الهادي شنو السؤال نتاعك، شنو؟ حبيت نسال انا لجنة المتابعة اللي اقرت بشرعيه الهدف على انا فيديو اعتمدت في احتساب الهدف هذا؟ هو ما نعرفوش على انا فيديو، ما هذه لجنة المتابعة المكلفه بمتابعة الحكام، معناتها الحكم اللي يغلط يقولوا له راك غلطت، واللي يغلط يعاقبوه، واللي ما يغلطش يقولوا له هذا حسب معناتها ما موجود في البلاغ. معناتها بعد شكروه، قالوا له معناتها مشكور على الفطنة نتاعك اللي فقت بالهدف تسجل في لحظات وجيزه. شنو تعليقك اليوم؟ نشكرك انا والله vraiment. انت. هو لا يا خويا. كيفاش؟ عيب. يا سي شاكر، مش معقول يا سي شاكر. معناها من قلة البونتوات هذا اللي حرنا فيه وقعدنا نحلوا فيه، كرة ضربة على barre وما فماش تسجيل لها، مادام فماش مانيش فاهم انا درا صفاقس تستنى في البونتو هذا. تي en plus يا خويا شاكر، احنا كي شفنا التصويره، l'assistant كان تقريبا 3 متر من ligne de corner. لا، باش نفسر لك، هي كانت اللقطه، اول حاجة عندك المساعد هو التسلل، كان شد الخط، impossible باش يخلط على ال ligne de but. يعني ما ينجمش يشوف. إيه، ما ينجمش يشوف. هو هذيك هي راهي العمليه، اسمعني. ما ينجمش يقف مع ال ligne، مع ال ligne نتاع. هي عملية صعيبه، راهو باش نبداو واضحين، خاطر الصورة الاولى اللي وريناها احنا بكل صراحة على المباشر كانت الناس الكل كي كورة ضربت على ال barre، كيف بعد ولات ثم صور اخرى، وخاصة في الصور كيما هذه. راهو هنا علاش احنا توا نمشي معاها؟ كان جات عندنا الكره الذكية مثلا راهو تحل المشكل. نزيدك حاجة اخرى، العام الجاي ثم التنقيحات الجديدة اللي باش تعملها الفيفا انه باش تستعمل الفيديو في لقطة كي من هذه، معناها لقطة كي من هذه يمشي الفيديو، نوقف الكره ونمشي الفيديو. باش ما نعملوش polémique كبيرة على اللقطة هذه، باش ما نعملوش. انا قلت لك مادام ما عنديش الصورة وبرشا صور اللي ريناها وشفناها وبرشا des vidéos، والقرار وكان قرار صعيب جدا معناها بالنسبة للحكم المساعد، اللي نعرفه اني واللي تعلمته انه نمشي مع قرار الحكم المساعد. c'est bon. بالله خويا شاكر، لحظه، سامحني، انا نحب نسال اذا الكره دخلت وتجاوزت الخط النهائي، donc علي العياري هو اللي يرجع الكره هكا ولا؟ كيفاش علي العياري يرجع الكره وتضرب في ال poteau وترجع 3 متر؟ كيفاش؟ لا سي بشير، اذا مسها علي العياري. ضربها علي العياري، ضربها راهو. ضربها. فما لقطة اخرى نتاع مافيولا، خلينا نكملوها بشير، فما لقطه. مش فما لقطه، نكملوا اللقطه. اللقطه، نمشيو لقطة الهدف الثالث النادي الرياضي الصفاقسي. هنا اللقطة عند اللاعب الكورة، اللاعب اللي باش يسجل هذا كان في موقف سليم، كان متاخر على ثاني اخر مدافع. بالطبيعة هنا كان معناه بكل صراحة كان جاء المساعد معناه مش مركز كذا، كان ينجم يلغي الهدف هذا، معناه خاطر شوفوا كي رجع المهاجم كان وحده، ولكن عنده لاعب الكورة كان في موقف سليم، وبالتالي هدف سليم حسب المساعد. بعد لقطة الهدف اللي معناه صار عليها مسار، نشوفوا انه المساعد بكل صراحة قعد مركز للاخر، وانا معناها بكل صراحة انا واحد من الناس كي راه يحسب هدف هذاك ما علينا الا باش نشكروه انه كان قعد كمل، نسى اللقطه، كان متاكد منها تقريب. هذه معناها ما نعرفوش، اما لكن الصورة كي تجيب لنا الهدف هذا نقولوا كان مركز وكمل المباراة نتاعو على احسن ما يرام. به عندك تعليق؟ تعليق بسيط ايه. لو كان الصورة اللي هناك مش واضحه، يعني سي بشير الحسن يعني اجزم قال كونه ما ينجمش يبدي رايه. انا يمكن معناتها لجنة المتابعة هذه على انا صوره اعتمدوا معناتها وكهو، هذا عندك الحق يعني. بصراحة بالحق. اذا بمعلوماتنا الخاصه، حبيت نقول بمعلوماتنا الخاصة تحصلنا على بشير. في كاس العالم 98، كاس العالم كان نتذكروا 98، الفيفا مشات على اللقطة نتاع amateur ورا الجول، كان نتذكرها نتاع البرازيل والنرويج، صحيح ولا؟ مين جاب البيلانتي؟ قالوا النرويج. كاس العالم كانت باش توقف، كان تذكروهاش، على تصوير على كاميرا جابها واحد قاعد يصور في ال grade، صحيح ولا سي يوسف؟ كان تذكر وظهر ضربه جزاء، معناها الفيفا تصور ب 20 كاميرا. باهي، في انتظار سي يوسف، في انتظار صدور البلاغ الرسمي من لجنة المتابعه، هذه معلومة اكيد نسوقوها بكل احتراز، حصلنا عليها بمصادرنا الخاصه. سي يوسف، عندك اضافه بسرعه؟ لا، الاضافة نتاعي هو كونه بسرعة اللي كونه كما قال نشاطر حسين على القرار نتاعو، هذا قانون، وشوف احنا قداش. اللي شفناها الكل شفناها مش بونتو، بكل امانه، اللي نتفرجوا في التلفزيون هذا نشوفوها ونجم نقولوا مش هدف، لكن اللي شاف اكثر هو المراقب، والمراقب أنا بصراحة نتاع الخط هو اكثر يشوف. انا بصراحة مع كامل احتراماتي للجنة المتابعه، قرارهم ما يقنعنيش. انا كنت بصراحة ما نجمش. وهذا من حقك اكيد سي. ما نجمش نقنع بصراحه. نتفرج كيف نحن كيف. شوف سي يوسف، بالنسبة لي انا كي تفرجت زاد كيف مش هدف. ال deuxième but هذايا c'est un deuxième tournant بالنسبة لي نحن بصدق، فهمتني؟ لانه بعد ال deuxième but هذايا، اسمع، فما برشا حاجات صارت، ثم pression كبيرة صارت على التريو. شنو صار سي الهادي؟ ما يسالش، فسر لنا. pression كبيرة خاطر كي نشوفوا احنا السيد رئيس جمعية ال CSS من tribune d'honneur يهبط، فهمتني؟ ويحكي مع ال quatrième arbitre. شكون هذا؟ سي لطفي عبد الناظر، رئيس جمعية CSS، فهمتني؟ وتحس اللي ثم insultation معناها face au juge de touche، وثم بصراحه. تحس ولا سمعت؟ معناتها كنت شاهد عيان ولا حكاوا لك؟ لا، انا شفت بعيني. وسمعت. à travers احنا حتى في الصورة يظهر لي باين كل شيء. وسمعت. واكثر من هذاك. وسمعت. سي احنا جاوبني، كان سمعت قول شنو سمعت بالضبط. شو انا ما سمعتش، على خاطر هو كان c'est normal انا الفوق وهو لوطه، فهمتني؟ اما بال geste نتاع يديه كما رينا بكري ça se voit bien. بالنسبة حاجة اخرى، انا dans un arrêt de jeu وين كان عندنا ملاعب blessé، صدقني يا sincèrement، ال médecin نتاعنا وقت اللي دخل باش يسعف اللاعب نتاعنا قال لي والله العظيم يا الفاظ نابيه من ملاعبيه CSS face à l'arbitre وما حرك حتى ساكن. به اكيد. معناها vraiment c'est هذا الكلام نتاعك سي الهادي نحترموه، تحمل مسؤوليتك اكيد في الكلام اللي قاعد تقول فيه. نقدموا شوية.